السلام عليكم المتتبعات ديالي، كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وما ناقصكم حتى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد، فيديو رائع اللي غادي تستافدوا منه. يعني علاجات مجربة نتاع النزلة نتاع البرد ونتاع حد الرواح اللي يعني داير نتاع سيلان ديال النيف نتاع الكحة. بزاف بزاف نتاع الحوايج. كاين يعني بنادم هكا كتشدو بحال الضيقة في الصدر ديالو. المهم إن شاء الله اليوم بقاو مع الفيديو وغادي نبرعكم ديال اقتراحات يعني اللي تقدروا تستافدوا منهم مليون في المية. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم الفيديو، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من البارطاج واللي لايك ديالكم والتعاليق بطبيعة الحال. ومرحبا بكم وألف مرحبا في قناتي وقناتكم وصفات أم يونس. ودابا إن شاء الله غادي نبداو في الوصفات ديالنا إن شاء الله بإذن الله. وجدوا ورقه وستيلو لما لا باش تستافدوا من هاد العلاجات. المهم الحباب ديالي، الناس اللي كيكحوا يعني وعندهم نزله ديال البرد كما كتشوفوا يعني راه كيساط هذا الريح وهذا الشيء. الناس اللي عندهم نزله نتاع البرد غادي تشدي واحد البصله حمراء وغادي تحكيها في واحد الحكاكه رقيقه، وغادي تعصري داك الماء ديالها وغادي ديريه بطبيعه الحال في شي كويس تحتفظي به ولا في شي علبه. المهم غادي ندوزو للقرنفل اللي هو كنقولوا له العود، حنا كنقولوا له العود والناس كيعرفوه بالقرنفل. غادي تشدي تقريبا ما بين 12 حبه او 15 حبه ديال القرنفل. غادي ديريها في واحد الكاسرونه وغادي تزيدي عليها 2 كيسان ديال الماء. اييه لالا، 2 كيسان ديال الماء يكونوا شويه اعراض. المهم هادوك اللي كنشربوا بهم عصير او كنشربوا بهم بحال هكاني. من بعد ما يغلاو غادي تحسبوا لهم غير 7 ديال الدقائق وغادي تطفيو عليهم. غادي تشدي ديري واحد نص كاس منهم، نص كاس بطبيعه الحال غير ديال اتاي اللي شربوا فيهم اتاي. وغادي تعبري واحد المعلقه ديال داك الماء تاع البصله اللي حكيناها واحتفظنا بها في الليل حتى كتبغي تنعسي. وكديري قلت لك نص كاس من هذاك الماء ديال القرنفل، وكتشدي معلقه من هذاك الماء نتاع البصله. ديك المعلقه ديال الماء ديال البصله كتزيديها فوق داك نص كاس نتاع القرنفل وكتشربيهم وبطبيعه الحال كتدفاي. وهذا المشروب غادي ديريه حتى غادي تعشاي بالليل ليك او لوليداتك او يعني مخيره. قسما بالله انا كان الولد ديالي الا كان كيكح واحد الكحه خايبه تبقى يرمي الدم من صدره، ودرت له هذا المشروب الحمد لله. اللهم يسر وشافي وعافي يا ربي. حنا كنديروا السبب والكمال على الله. كما قلت لك غادي تتبعي هذه الوصفه لمده 3 ايام، ما ديريهاش غير ليله واحده، لمده 3 ايام غادي تشربيها. وبالنسبه للناس اللي عندهم النيف ديالهم يعني كيجري بالماء، يعني راكم عارفين داك النيف اللي كيكون كيجري الماء داير بحال السقيه كيكون سخون بزاف. غادي نعطيكم واحد الوصفه ان شاء الله غادي تستافدوا منها. غادي تشدوا واحد البرمه تكون نقيه بطبيعه الحال. غادي ديروا فيها الكاليبتوس، ما غاديش تكثروا بزاف، غادي ديروا تقريبا غير شي 5 تاع الورقات نتاع الكاليبتوس. وغادي ديروا تقريبا واحد ما بين 2 معالق كبار ديال الزعتر، وما بين 2 معالق كبار ديال النبطه، وما بين 2 معالق كبار نتاع حبه حلاوه، وما بين 2 معالق كبار نتاع النافع ونتاع الكمون. حتى هو ديروا واحد 2 معالق كبار نتاع الكمون و2 معالق كبار نتاع الكرويه. غادي تشدوا هذا الخليط يعني كامل هاد الاعشاب اللي عطيتكم. وبطبيعه الحال ما تنساوش تقريبا واحد المعلقه ديال ازير البنات خطير الدور ديالو حتى هو. غادي تشدوا هادو كاملين، غادي ديروهم في واحد البرمه وغادي تزيدوا عليهم نص حامضه. غادي تزيدوا عليهم نص حامضه يعني نص ليمه، وغادي تخليوهم حتى كيغلاو مزيان مزيان. بطبيعه الحال غادي تحيدوا منهم تقريبا واحد يعني الماء اللي غديروا فيهم، غادي ديروا فيهم تقريبا هاد البرمه شي 2 يوطرو ديال الماء. غادي تخليوها تغلي وغادي تحيدوا منها تقريبا يوطرو ديال الماء غادي تحيدوه. وهذاك اليوطرو ديال الماء اللي بقى غادي ديروا شي فوطه او شي زار على راسكم، وغادي تبوخوا يعني على هذوك العشوب، يعني غادي تبوخوا عليهم. غتحلوا فمكم، غتحلوا النيف ديالكم، غتبقاو ديروا بحال هكا يعني غادي بحال تطلعوا هذوك يعني الريحه ديال العشوب غادي تطلعوها يعني مع نيفكم.
ومع فمكم حتى كتحماو مزيان مزيان. بطبيعة الحال يعني كتلمدوا حتى الفم ديالكم كتغطيوه وكتشربوا واحد الكاس من هاد يعني هاد الحويجات اللي عطيتكم كامل، هاد الأعشاب كتزيدوا معاهم معلقة نتاع الماء نتاع البصلة اللي كنتم محتفظين به، وغادي ديروا واحد الكاس كبير وغادي تشربوهم. ديروا هاد الطريقة هادي لمدة يومين أو 3 أيام، والله القسم ما غيبقى فيكم هاد الريح. يعني صراحةً هاد الحويجات مجرباهم أنا، يعني 1,000,000% مجرباهم. وغادي نعطيكم إن شاء الله واحد العلاج واحد آخر للناس اللي ما كينعسوش بالليل، الناس اللي دايمًا مقلقين، يعني الناس اللي دايمًا يعني كيما كنقولوا ما كيكونوش مرتاحين في النوم ديالهم وكيكونوا معصبين واحد الشوية. غادي نعطيكم واحد الوصفة حتى هي مجربة، وبطبيعة الحال هاد الوصفات اللي كنعطيكم كلهم مجرباهم عليا وعلى وليداتي، يعني ما كنخلطش وكنعطي شي حاجة ما مجرباهاش. المهم الحبابات ديالي، واخا الفيديو طويل راكم غادي تستافدوا منه، حيت درت لكم فيه 3 ديال الوصفات ان شاء الله او علاجات باذن الله. المهم الوصفة الاخيرة اللي غادي نعطيكم كما قلت لكم نتاع الاعصاب، نتاع الناس اللي ما كتكونش مرتاحة. مهم غادي نجيبو تقريبا واحد 2 دراهم ديال البابونج، وغنجيبو تقريبا واحد 2 دراهم ديال الكروية، وغادي ان شاء الله نجيبو تقريبا 2 دراهم اولا 3 على حسابكم نتاع ملويزة. غادي تشدو هاد 2 ديال الحويجات او 3 ديال الحويجات، يعني ملويزة والبابونج والكروية. وما نساوش البنات ازير، ما نساوش ازير، تعرفوا كيرخي بزاف بزاف، واصلا ازير كيصلح للدورة الدموية. المهم غادي نشدو هاد 4 ديال الحويجات، غادي نغسلوهم وغنديروهم في شي بريقة اولا كاسرولة نقية، وغادي نردوهم حتى كيفيضوا يعني مزيان، تقريبا ما بين 5 أو 7 ديال الدقائق. غادي نطفيو عليهم، وغادي في الليل ملي غادي نبغيو نعسو غادي نفيضوا كاس نتاع الحليب، يعني بالاحرى غير نص كاس ديال الحليب، وغادي نزيدو عليه تقريبا نص كاس من هذا الخليط هذا اللي درنا. غادي نخلطوهم وغادي نشربوهم من الليل لليل. من الاحسن ديروهم الصباح والليل. قسما بالله الا هاد الوصفه رائعه، خاصه الناس اللي عندهم الاعصاب كما قلت لكم وما كيكونوش مرتاحين. الا هاد الوصفه واعره غادي تخليك اختي ترتاحي، وتخليك يعني كما كنقولوا تحسي بواحد الراحه كبيره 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 بزاف. انا جربتها وغتبقاي تنعسي. وتبعوا هذا المشروب هذا، راه ساهل ما عندكم ما غادي تخسروا، يعني الطريقه جد رائعه. وحويجات يعني بساط اللي ما كيخطرولكش على الباس، يعني كيخطرولكش على البال. المهم ما ديروش عليا، راه عنقي واجعني حيت انا مريضه بالعنق. هذاك الشيء علاش عنقي بحال اللي كيتخنق شي مرات كنخرج منه الصوت، يعني بزز. وكنتمنى الحباب ديالي هاد الوصفات اللي عطيتكم يعجبوكم وينالوا الرضا ديالكم. جربوهم، راكم غادي توليو بالقناه ديالي وغتشكروني على هاد الوصفات اللي عطيتكم. قسما بالله لا مجربين وطوب صراحه. وبغيت نقول لكم تبقاو على خير، وما تنساونيش من التعاليق ديالكم والبارطاج. انتظروا الفيديو ديالي ان شاء الله الجاي عما قريب، وتبقاو على خير.